السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة هنتعرف عن علاج سحر للبطش. علاج هيعالج الطيور في الصيف أو الشتاء ومضاد الفيروسات كتير، وهيفيد الطيور بتاعتك وتقديمه للعصافير سهل وموجود في كل بيت، يعني انت هتلاقي عندك. فالعلاج دوت لازم نحط العصافير كل فترة أو نحطه على طول، لأن العصافير محتاجاه حتى لو معاه عصافير صغيرة. المكون اللي هنتكلم عنه النهاردة أو العلاج للطيور هنتكلم عن الجاذبية. هو بيبقى شكله كده، هو ده كده مطحون، بس هو بيبقى قطع كبيرة. يعني اوريكم قطعة اهو، بيبقى قطع، هو بيبقى قطع كبير بس بيتطحن، ولازم يتقدم للطيور مطحون، او بتقدم لهم برضو مش مطحون، بتقدم بس بيبقى متقشر، لان هو بيبقى قطعة كبيرة كده. النهاردة هنعرف فوائد الجنزبيل للطيور والأوقات اللي هنقدم الجنزبيل للطيور فيها، وإزاي نقدمه للطيور، والأوقات اللي نقدمه فيها. يعني في أوقات لازم نحطه فيها وأوقات ما ينفعش نحطه للطيور فيها، وهنحطه على الأكل أو على المية وفي أي وقت، ويتحط لمدة قد إيه. هنعرف كل ده النهاردة، وعشان العلاج دوت مهم أوي للطيور، وبرضه بيقي الطيور من البرد ونزلات البرد والإنفلونزا، وبينضف معدة الطائر لو فيها أي سموم. ولما بنحطه على الأكل بينضف معدة الطائر من أي سموم، وبينضف معدة الطائر خالص، لأن الطائر بيبقى بيحتاج المكونات ديت عشان الأكل بتاعه يتهضم وما يحصلش للعصفور أي حاجة، لأن ساعات بيبقى الأكل بتاع العصافير فيه سموم. فهنعرف ازاي نعالجهم لو حصل كده، او نحط له علاج في البرد في الصيف او في الشتاء. لازم نحط له، لان على دخلة الصيف او على دخلة الشتاء طبعا الجو بيتغير على الطيور، فلازم نحط له الطيور، لان هيقيهم من امراض كتير ويبعد عنهم امراض كتير. لان في دخلة الشتاء بيبدأ العصفور يجيله برد، لان العصفور هنقول اجى للعصفور برد من ايه، واحنا بنبقى مهتمين بالعصافير. او بيبقى الجو حر فجأة ويقوم ويبقى الجو برد، يدخل على الشتاء، بيبقى صيف ويدخل على شتاء، بيبقى شتاء ويدخل على صيف، فالجو اتغير على العصفور واتغير الجو العصفور. يعني احنا بنبقى مغطين العصافير كويس في الشتاء، في الصيف بنبقى شايلين لهم كل حاجة، فلازم نعتني بهم ازاي ونغطي العصافير بالتدريج. فلازم نحط لهم دوت عشان نقاوم من الفيروسات، والعصافير الصغيرة برضو لازم نحط له عشان محتاجينه برضو عشان نمو الريش بتاعهم. وبرضه بيبقى محفز لتزاوج البادجي. يعني العصافير أول ما نجيبها نحط لهم في المية أو في الأكل، وبنتحط في الاتنين مع بعض عشان يحفز الطيور على التزاوج. فوائد الجنزبيل للطيور، هنعرف النهاردة الفوائد اللي الجنزبيل بيديها للطيور. الجنزبيل بيمنع البرد عن العصافير، لازم نحطه للعصافير عشان البرد، لأن ممكن يجيلهم برد في أي لحظة، صيف أو شتاء نحطه. وبرضه العصافير الصغيرة بتبقى محتاجة حاجة تكمل جسمها بالريش، فطبعا لازم نحط الأم والأب ونحط لهم في الأكل، والأكل ما يبقاش نوع واحد، نحط لهم على كل الأكل اللي نحط لهم. يعني خضار نرش عليه جنزبيل، فاكهة نرش عليها جنزبيل، فالطير كده هيبدأ يتعود إن هو ياكل جنزبيل، ياكل الجنزبيل في الأكل ويشربه في المية. يعني احنا هنحطه في الأكل يوم وهنحطه في المية يوم، بنفضل حاطينه في المية 24 ساعة وفي الأكل لحد ما يخلصوا الأكل اللي في العلبة. بنجيب الأكل وبنحط لهم أكل عادي. فبعد كده وما نحطش كتير للطيور، لأن لما بنحط كمية كتير للطيور فدوت بيسبب ضرر للطيور. يعني ممكن نحطه كتير للطيور، طبعا الجنزبيل بيبقى حار، يعني بيبقى زي الشطة كده للطيور. فهو لازم نحط لهم بكميات معينة وفي أوقات معينة، لأن الطيور لو فضلنا نحط على طول ممكن يأذوا الطيور، ممكن يسبب التهابات في بطن الطيور، فلازم نحط لهم في أوقات معينة. وبرضه بيفتت الحصى في بطن الطيور، وبيساعد على نمو البيض بتاع الطيور، ويخلي قشرة البيض ما تبقاش رقيقة، تبقى عريضة، وبيساعد على تزاوج الطيور برضه. ولازم نحط لهم على طول، بتحط مرتين في الأسبوع أو 3 مرات، مرة على الأكل ومرة على المية. دي مرة اهو كده حطيناه مرة مش مرتين، لأ كده مرة، ده بيتحطوا في يومين، وبعد كده بعدها بيوم أو يومين اهو عن الأسبوع 7 أيام بنحطه في يومين، اهو ده فات يومين اهو، بعد كده هنسيب يومين وبعدين نرجع نحطه العصافير. كده حطينا لهم أسبوع ومعدناش نحطه بقية الشهر، نرجع الشهر اللي بعده نحط لهم تاني. نحط لهم بقى في الشهر التاني بقى بكمية على الأكل، ونحط لهم فاكهة أو خضار نحط لهم عليها، طبعا ده مكمل وبيبقى أحسن من لسان البحر كمان، اللي هو بيبقى فيه فيتامينات كتير للطيور، لأ هو بيبقى أحسن منه
وبيمنع أمراض كتير للطيور وزي البرد والإنفلونزا والأمراض دي كلها. وبرضه ساعات بيجي حشرات للطيور فهي مش ممكن تأذي الطيور. لا احنا بنحط لهم الجنزبيل دوت بنحطه للطيور، فالطيور بتاكله بياكلهم من الفيروسات دي أو الحشرات دي بتبعد عنهم. ولازم نحط لهم برضو الجنزبيل الفريش. الجنزبيل الفريش دوت بيبقى قطعة كده بنقشرها للطيور وبنقطعها بنقوم حاطينها للطيور. ده طبعا احنا سامعين صوت العصافير الصغيرة فدول طبعا بنقول عشان معاهم العصافير الصغيرة ما نحطهمش جنزبيل، لا لازم نحط لهم جنزبيل لأن العصافير الصغيرة بتبقى معرضة للخطر في أي فترة. ولازم ننضف لهم البياض على طول برضه عشان ما يجيلهمش حشرات تأذيهم، فلازم نحط لهم الجنزبيل ونهتم بنظافة العصافير والقفص. يعني ما نسيبش الجنزبيل الفريش، ما نسيبوش 3 أيام أو 4 أيام، ممكن يجي على حشرات أو يأذي الطيور كده أو يحصل له تعفن فيأذي الطيور. لا نحطه للطيور لمدة 24 ساعة ونشيله. في المية برضه ممكن نقطعه أو ما نحطش البودرة اللي احنا شفناها دوت الجنزبيل، لا ممكن نقطعه حتت ونحطه في المسقى. ممكن نعمل لهم أكلة معينة يعني المسقاية ممكن نركبها في القفص بس من جوه ونحط في الحتة دي كده جنزبيل متقطع ونرش عليه جنزبيل من العادة، فالطيور هتبدأ تاكل منه وتستفاد من الفيتامينات اللي فيه. طبعا هو في فيتامينات كتير للطيور وبيفيدوا وبيكمل معادن للطيور. يعني الأمهات بتاعة الطيور أو الأنثى بتاعة البطش بيبقى ساعات بتبقى ضعيفة فمحتاجة الجنزبيل دول عشان يكمل. برضه بيساعد على حرق الدهون عند الطيور. يعني الطيور ساعات لما بتنام عند العصافير ساعات بتاكل الأكل والبيض ما بيطلعش فبتفضل نايمة على البيض فترة طويلة فبيسبب تشحيم أو بيربي دهون عند الطيور. فلما الدهون تتربى عند الطيور العصفور هيتعب منها جامد. فالجنزبيل لما ياكلوا أو يشربوا منه بيحرق الدهون ديت أسرع وأحسن من أي علاج. يعني الجنزبيل دوت علاج للطيور وبرضه علاج بشري فبنستخدمه للطيور وللبشر برضه. فلازم نحطه للطيور برضه لو طلعنا العصفور مشحم أو بدأ يشحم. التشحيم دوت لما نلاقي عند بطن العصفور بنلاقي كتلة صفرة كده. الكتلة الصفرة أو الكتلة البيضاء ديت بتبقى طالعة من بطن العصفور، فالكتلة ديت بتبقى دهون فالعصفور محتاج يحرق الدهون ديت عشان ما تتعبوش. فلازم نحط له جنزبيل، يعني نحط له بقى مش يومين في الشهر أو حاجة، لا نحط لهم 3 مرات في الأسبوع. يعني أسبوع بعد أسبوع، يعني كل أسبوع نحطه له، يعني نفوت أسبوع ونحطه للطيور اللي عندها تشحيم. وطبعا لو عنده تشحيم لازم نعزله في قفص لوحده ونعالجه بالطريقة دي. فلما نعالجه بالجنزبيل الدهون اللي عند الطير هتبدأ تتحرق وتروح من عند الطير خلاص تنزل في الفضلات الدهون دي. فلازم نحط لهم الجنزبيل على طول لأنه ليه فوائد كتير برضه لو كترنا من الجنزبيل هيسبب للعصفور التهابات. الالتهابات يعني زي ايه؟ يعني ممكن بطن الطير تلتهب يجيله التهاب في الرئة. طبعا احنا عارفين ان رئة العصفور ضعيفة جدا من اي حاجة يتعب منها، فلازم نحطه له على طول. وهنعرف طريقة تحضيره للطيور وازاي نحطه للطيور والطرق اللي هنحطه للطيور بها وبكميات معينة لازم نحطها للطيور. يعني الجنزبيل اهوت ده بيبقى شكله بيبقى فيه قطع برضه. هنجيب المية بتاعة الطيور او قبل ما نجيب مية الطيور اهو الجنزبيل اهوت والمعلقة. هناخد اقل من ربع المعلقة، هناخد اقل من ربع المعلقة اهوت زي ما احنا شايفين، اقل من ربع المعلقة جنزبيل اهو كده. اخدنا اقل من ربع المعلقة جنزبيل وهنحطها للطيور في المسقة العصافير اهو والجنزبيل اهو. هنبدأ نكبه في المسقة، هو بدأ يتخلط في المية بس هنلاقيه عايم على الوش كده وهنلاقيه شوية ونحط حاجة بسيطة كمان أو هنبدأ نفضل نقلب ومش هيجي بالمعلقة فهنجيبه بظهر المعلقة. ولازم نقلبه جامد في المسقة
هو كده قلبناه كويس في المسقى اهوت. هو طبعا بيبقى لونه شفاف شوية. بعد كده هنجيب مسقة العصافير ونقفلها. لو كمية عصافير هنحطه في ازازة اللي هي الرجل على نص معلقة جنزبيل ونبدأ نخلطها فيها. لو كمية او كده المسقة حطينا فيها الجنزبيل اهوت، وكده هنبدأ نقدمه للطيور على طول. هو بيبقى شكله كده، هو بيبقى شفاف شوية. والاكل بتاع العصافير يعني دوت كده يملوا مأكل من بتاع العصافير اهو. هنجيب من الجنزبيل، يعني الجنزبيل اهو هناخد اكتر شوية، هنحط على الاكل اكتر شوية. يعني احنا حطينا اقل على المية، هنحط على الاكل اكتر اه. ونبدأ نكب على الاكل اقل من نص معلقة بحاجة بشوية صغيرة، ونبدأ نخلطه في الاكل. طبعا ده في المأكل الواحد. نبدأ نقلبه كويس، بس لسه طبعا محتاج حبة صغيرين كمان اه. نبدأ نرش على البتاع كله كده، على الأكل بتاعهم كله، ونخلط كويس اه. لازم يتخلط كويس كده عشان ما يبقاش في قطع جنزبيل. وطبعا ما ينفعش نحط لهم جنزبيل قطع، ما ينفعش نحط لهم على الاكل. ممكن ومش هينفع نحط على الاكل اللي هو قطع، لان هيلم الدنيا كلها حواليه وتتاكل وتبقى كتل كده، فالعصافير مش هتعرف تاكلها ومش هيبقى لها لازمه عند العصافير. وطبعا العصافير برضو مش هتقرب منها طول ما هي فيها قطع كده. فكده عرفنا ازاي هنقدمه للطيور في المية، وكده عرفنا ازاي نقدمه في الاكل. ولازم نحطه في الاكل بكميات معينة، وفي المية بكميات معينة عشان ما يضرش الطير. كده عرفنا فوائد الجنزبيل للطيور، وعرفنا اضراره وكده عرفنا طرق تقديمه في الاكل وفي المية. وطبعا كده وصلنا لنهاية الفيديو. اي فيديوهات عايزيننا نعملها لكم او نقول لكم الفوائد بتاعه حاجه معينه للطيور او اضرارها، قولوا احنا نقول لكم عليها. والفيديوهات اللي انتوا عايزينها او عايزين تعرفوا اي معلومه عن الطيور قولوا عنها، وانا اطلع اعملها لكم فيديو. وكده يبقى وصلنا لنهايه الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.